واو يلا يا سلوى، حطي ميك طب اب. استنى بقى، هقعد وانت اختار معايا يا اختي بمشيت. اختار ايه رايك في الميك اب اللي هنعمله يوم الفرح؟ ده حلو ده حلو. ده حلو بس اه مش العين مسحوبه كده شويه زين؟ لا جميلة. لا بص عامله ازاي، ممكن نختار واحده تانية. ايه ده؟ واو ايه القرف ده؟ لا دي سمرة قوي، لا لا لا. لا دي سمنة قوي. دي حلوه. طب هو انا اوه لابسه مالي لابسه هدوم كده ومفيش دريس ولا ايه؟ هو انا هحضر الفرح كده بطقم الكلسون ده يعني ولا ايه؟ تعالى كده اختار معايا. هعمل شعري ايه؟ انت عايزه مفرود ولا ملموم؟ ملموم. ايه ده؟ مفروض. طب اختار كده معايا. حلو ده حلو ده حلو ده ده حلو. حلو. كنت محتاجة لون الشعر يكون احمر شوية، بس عادي دونت وري مفيش. طب ايه، مش هلبس دريس يا جماعة ولا هحضر بطقم ده يعني بطقم لا الالعاب ده؟ لا لا شوفي بقى إيه. عمالة اجري اهو يا رب الاقي دريس مناسب اعمله